بسم الله، توكلت على الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. البنات، اليوم جبت لكم حلوة البنان ولا السيجار، كاين اللي يقول السيجار، كاين اللي يقول صبيعات، بطريقة سهلة بزاف. المبتدئه اللي عمرها ما دخلت للكوزينة تخدمها، كامل تنجحوا فيها. طريه، croustillante في نفس الوقت، طرية وشاربه حتى للداخل. شوفوا البنات كي دايرة، شاربه حتى للداخل. نبداو على بركة الله. انا قطعتها بهذه الطريقه، درتها هكا صبيعات صغار ودرت هذا ال motif تاعها كلويتها، وانتم تقطعوها كيما تبغوا. درت لها شوية جلجلان، وانت تزيين اختياري، ديري pistache، ديري اللوز، ديري الكاوكاو، ديري اللي عندك. انا درت اللي عند كامل الناس، شوية زينتها بشوية تاع جلجلان. ونفوتوا على بركة الله الوصفة وطريقه صنعها. نبداو البنات على بركة الله في الوصفة تاعنا ونشوفوا كيفاش نخدموها. شوفوا البنات، عندي هنا كاسرونه. جيبي نتيا اي عبر بغيتي تعبري به، بغيتي تخدمي به. انا باغا نجيب هذا الكاس نعبر فيه. هذا الكاس يرفد 220 مليلتر، ندير به كيما هكا الكاس الاول. الكاس الثاني، قرصة الملح البنات، قرصة الملح. عندي 3 مغارف زيت تاع الماكلة، عندي 3 مغارف عسل، 3 مغارف عندي عسل، عندي مغرف تاع la vanille، مغرف تاع ماك تاع قهوة، هاي مينا معمره باش bombée. عندي 2 مغارف ماء زهر، نخلط هذا الخليط البنات، نخلط كامل هاد الصوالح ونديه فوق الغاز، نخليه الغليه الاولى، نقلعه من فوق الغاز ونجيبه باه نكملوا الوصفة تاعنا. خلط البنات، ها وين دا الغليه الاولى اللي يدي الغلوه، الغليه تاعه ها هي وين الطبخة كيما هكا فايض، كيما هكا حامي على الغليه تاعه. عندي هنايا، شوفوا البنات، عندي هنايا كاس غير صبع تاع السميد متوسط. ها هو وين البنات سميد متوسط، ها وين نديرها هنايا هكا هي على حمانها، ونزيد معاها البنات 2 كيسان تاع فرينه، نزيدهم في هذا هكا على الحمان تاعها ونخلط مليح. نزيد الزاوج، كاس الزاوج تاع الفرينة. في هذه المرحلة نبدل المغرف وعلى حمانها نخلط مليح، ندخل هذه المكونات على حمانها. لازم تستخدم هكا على الحمان. هذه هي الوصفة، راها حامية، قلبتها في حاجة كبيرة باه نقدر نعجنها، وبداي ديري فيه كيما هكا. هذه طريقه تاع عجن، حتى من تتفالك شوية تقدري تدخلي يدك فيها. البنات هاني نعجن فيها، راه مازالت حامية، بصح هاني ندخل في يدي غير بشوية. اللي ما طيقش الحمان ما تدخلش يدها، تقعد غير بالمغرف. لازم ديري هذه العملية. ونجيب شوفوا البنات كي تولي دايرة، نقسمها على 2 ولا 3، نديرها في الشكاير تاع congélation ونكملوا الخدمة تاعنا. درتهم هكا البنات، درتهم في ال sachet، خلي ديريهم هكا راهم عاد دافيين. قلعت وحده منهم درتها هنا في la poche، درتها في la poche. هذه اللي ما عندهاش هذه la poche وعندك اللمبوط تاع الحلوة تاع اللمبوط، ديري اللمبوط وقطعي، خل هكا دافيه باه ما تجيكش صعبة، ديريها هكا دافيه وقطعي هكا سبيعات. بغيتي تطوليهم بغيتي تكسريهم، انا نديرهم شوية صغار. ها همينا، ها هنا هذه الطريقة. واللي يجيك طويل عاودي قبضي الخدمة وقصيه. نكملها كاع بهذه الطريقة، تقطع لك كمية، تقطع لك كمية كبيرة، مقادير قليله وانتي درتي حلوة. نكملها كامل البنات بهذه الطريقة. ولا اللي ما عندهاش هذه البنات، كون نوري لك البنات اللي ما عندهاش هذا اللمبوط، تجيب كيما هكا، تجيب كويره ديرها في كفها كيما هكا وتصنعها، وتجيب كاس تاع لاتاي، ولا راني باغا نجيب هذا الاطار كاع في الديار كاين، وديري به كيما هكا بهذه الطريقة سهلة. شوفوا البنات، وتحطيه. ولا عندك هذا الطابع ثاني، هذه تخرج لك ثاني شابه به نفس الطابع. راني نوريكم في des idées. انا تكون نكملها صبيعات كيما هكاك بلا poche، تجيبي كيما هكا تحطيها هنايا بهذا الطابع ثاني، تخرج لك بزاف مليحة. وديري الطبع عليها، قطعية ثاني كيما هكا. الا ما عندكش الاختيارات هذو، انا عطيتك غير افكار وانت اختاري شنو بغيتي ديري لروحك. هذه هي، نكملهم انا كامل بلا poche ونعاود نرجع لكم. البنات هاني درت كاسرونه فيها شوية تاع الزيت، ديري حاجة صغيرة باش ما تديلكش الزيت بزاف. وبديت نقلي، وني ندير هنايا في العسل قدامي، عسل صنع بيتي راه راني حطاتها في القناة، ونطفيهم ونكمل كامل. كي تكملي القطيع ما تبدايش القليان حتى تكملي كامل العجينة تاعك، وبداي تقلي فيهم. ديري غير في حاجة صغيرة باش ما تديلكش الزيت بزاف، وقليه هفتي الغاز وقليه، ونشوفوا في طبق التقديم ان شاء الله.